عود ب 50 اورو لوستير. شهيت ديور من عند كريستيان، تشهيت حتى فويتون من عند لوي. شوا عباد الله راه ما عندهاش علاقة بالفرحه، ماشي حيت عندي الفلوس وعندي باش نشري كاع داكشي اللي تشهيتو اذا انا فرحان، وإلا ما عنديش الفلوس باش نشري داكشي اللي تشهيتو اذا انا راني تعيس وغضبان. اغلبية من هذا النوع كيحكم على الناس اللي عندها باش تشري الشهوات بان راها فرحانة، هو ما عارفش بان راه الشهوة كتسمى le plaisir وما عندهاش علاقة بالفرحه directement. تعطل الله غادي تجي تقول لي انا خصني نبقى نتسنى حتى يجيب لي الله بنز من عند مرسيدس عاد باش غادي نفرح، ولا يجيب لي ربي الرزق اللي نشري به كابانا من عند دولتشي. في واحد الفترة في الحياة ديالي ما فرقتش ما بين هاد جوج حوايج. انا غير كنصحك الشباب الا بغات تاخذ بالنصيحة، وما توجهت لكم حتى شفت في عينيكم التعاسة اللي هي مشروكه غير مع الشهوات، يعني ما عندكش باش تشري الشهوات وانت تعيس. لا حبيبي لا، راه شحال من واحد عنده مال الدنيا والدين وتلقاه تعيس من الداخل. بغيتك تفرح ليا من دابا الشباب، ماشي حتى يكون عندك مال قارون. نهار يعطيك الله مال قارون راك غادي تشوف بالله ما عنده علاقة بالفرحه، وغادي تقول قالها بن بوزيد ونفعني الله يرحم ليه الوالدين. راه على سبيل المثال الله شاهد والعبد شاهد، راه عندنا باش نشريو كاع هادشي اللي هضرت لك عليه، وغادي تسولني هادشي اللي جالس كدير فيه واش انت فرحان دابا ولا لا بن بوزيد؟ غادي نجاوبك بالي مرتاح فرحان بهادشي اللي كنديرو، السعادة راه ما كتقدر ما كتشرى بالمال، ونكون فقر من هكا نكون فرحان، وفقر فقر من هكا نكون فرحان، وغنى من هكا تلقاني بنفس الشيء فرحان. خلاصه نفرح من الفقر ديالي حتى الغنى لا بغاها الله، قبل على داكشي اللي عطاك الله، ولا بغيتي الزيادة راه الله كيعطي الحمد ويعطي حتى المحمد. المهم راني دخلت فيك، ولكن راه من قلبي خارج هذا الكلام، ما غاديش نطول عليك بالكلام، غادي نديرك غير شاهد على هذا الفول اللي فرحت نهار عطاني ربي البلاصة فين نزرعو، وفرحت نهار عطاني ربي الزريعه، وفرحت فاش عطاني ربي القدرة والارادة باش نزرعو، ونضمن لك ان غادي نفرح بالغله ديالو، ونهار يطيب ان شاء الله راه غادي نفرح الا كليتو تريبه ولا الا كليتو مندي. وديما قولوا علم حتى ولادك يقولوا اللهم بارك لنا في هذه النعمة واحفظها من الزوال. كون هاني الانسان القانوع، ربي راه غادي يبعدك على الفقر كما بعد الشمس على القمر. غير نصحك ما تبدر ما تفيش وما تكبر وما تحقر، دير التواضع هو الساس اللي تبني عليه الغنى ديالك، وربي راه ديما يبارك لك في رزقك. العود ب 50 اورو لوستير، bois brut، وكنقصد به ال H1 G1.